السلام عليكم أعزائي التلاميذ، ترحب بكم في فيديو جديد من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. جميع الشعب العلمية. هذا درس المنطق سكون أبيل شابيتر 2 دو لا لوجيك. إذا بالنسبة للدرس ديال لا لوجيك، من بين الأمور اللي خصنا نتعلموها مزيان في هذا الدرس هو الريزونمون بار كونترابوزي. داكوغ؟ Donc, je vais t'enseigner bien le raisonnement par contre-opposé ou focage sensible. Très bien. Si je vous donne une implication comme ça, P c'est une proposition et Q aussi est une proposition. D'accord? P implique Q, c'est l'implication logique. P implique Q. Cette l'implication اللي غادي نكتب هنايا اللي عندها علاقة بهذه l'implication هي Q bar implique P bar. شنو تنسميها بارابور هاد l'implication؟ هاد l'implication تتسمى la contraposée ديال P implique Q. Et en fait هاد les deux propositions اللي خديت هاد l'implication هادي sont équivalents. Ça veut dire que P implique Q c'est équivalent بحال إلا قلنا Q bar implique P bar. Donc, هاد l'équivalence اللي عندي هنايا نقدروا نسميوه ولا تعطينا واحد الريزونمون اللي تنسموه الريزونمون بار كونترابوزي. اذا ملي تنقولوا غادي ندير ريزونمون بار كونترابوزي تتكون عندي واحد لامبليكاسيون بحال معطياني في السؤال، خاصني نبين ان بي امبليك كيو اوليو باش انني ندير الطريقه العاديه ننطلق من بي بعد ونمشي بلي زامبليكاسيون حتى نوصل لكيو، يعني اعتبر بي دونيو باش نوصل لكيو. يمكن ليك اوليو باش تبين هادي يمكن لك يسوفي انك تبين غير هادي. الا قدرتي تبين ان لا نيغاسيون ديال كيو، يعني هاد العباره اللي كاينه هنا امبليك لا نيغاسيون ديال بي، تتكون جاوبتي على السؤال. هاد الطريقه هادي تنسموها ريزونمون بار كونترابوزي. بغيت نبين هادي تنمشي نبين غير هادي. نعطي واحد ليكزامبل. Exercice 1. Donc je vous donne par exemple X appartient à R, Y aussi appartient à R. La question montre que X différent moins 1 et Y différent moins 2 implique quoi? Implique XY plus 12X plus Y plus 2 différent 0. تعطاني هاد l'exercice هذا. بغيت نجاوب عليه. Bien, montre que X différent moins 1 et Y différent moins 2 implique que XY plus طبعا الحال quel que soit X, Y appartient à R. أنا ملي تعطاني واحد لامبليكاسيون بحال هكايا، إلا جيت نخدم بالطريقة العادية باغي ننطلق من هنا باش نوصل لهنا، دونك سي تري ديفيسيل. et en plus هنا شنو عندنا تخالف ديفيرون، ما عندناش حنا شي قواعد في الرياضيات مرتبطين بهاد الرمز هذا يخالف. كون كانت عندنا ديزيغاليتي وين نقدروا من هنايا نوصلوا لهنايا، مي هنا سي تري ديفيسيل باش تمشي من هنا وتوصل لهاد النتيجه هادي. دونك شنو تندير انا؟ هادي راه كلها هي بي وهادي كلها هي كيو، دونك باغي نبين هذا يكفي نمشي نبين غير لا نيغاسيون ديال هادي وتولي عندي ايغال امبليك لا نيغاسيون ديال هادي. إذا شنو تنجي نكتب هنا في الريبونس؟ ريبونس on raisonne par contraposé. Contraposé. Donc, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire, on montre اوليو باش نبين هادي امبليك هادي نمشي نبين لا نيغاسيون ديال هادي امبليك هادي. شنو هي لا نيغاسيون ديال هادي؟ x y plus 12x plus y plus 2 égale 0. الديفيرون لا نيغاسيون ديالها هي égale implique quoi? implique la négation ديال هادي. شنو هي لا نيغاسيون ديال هادي؟ راه هي x
إيكال موان ان. و لا نيغاسيون ديال إي راه هي أو. و لا نيغاسيون ديال هادي راه هي إيكغيك إيكال موان دو. داكوغ. تخي بيان. دابا باش نبين هاد الامبليكاسيون يسوفي دابا نبين غير هاد الامبليكاسيون هادي. هادي راه امبليكاسيون هادي خنبينهاش مزيان. داكوغ. دونك كندير تنبين هاد الامبليكاسيون هنا نخدمها بالطريقه العاديه، ننطلق من هنا ونحاول نوصل لهاد النتيجه، لانه هنايا نقدر ننطلق عندي ايكاليتي ونحاول نوصل هنايا. دونك غنجي نكتب هاد الكتابه اكس ايكغيك بلس 2 اكس بلس ايكغيك بلس 2 ايكال 0. هاد لا فورم كنت ديجا شفناه في فيديوهات سابقه بالنسبه لهاد الدرس، فين ما تعطاكم شي ايكاليتي هنا وفيها دي فاريابل اكس ايكغيك اكسيتيرا، والجهه الاخرى كاين عندنا باغ اكزومبل واحد الفاريابل ايكال واحد العدد او، ولا نقدروا نلقاو غير واحد ليكاليتي هنا. فين ما تكون عندكم شي امبليكاسيون بحال ديما ديك البلاصه اللي تنطلق منها حاول دير فيها الفاكتوريزاسيون. ملي دير الفاكتوريزاسيون على فان تلقى دي دو ريزولتا. داكوغ. دونك الفاكتوريزاسيون مهمه نفكروا. دونك غنحاول ندير فاكتوريزاسيون هنايا امبليك. دونك ما بايناش هي الفاكتوريزاسيون هنايا، اللي ما تيديرش فاكتوريزاسيون مزيان ما تبانش ليه. هنا هاد النوع ديال لي فاكتوريزاسيون بحال التعابير اوريو باش تفكر دير فاكتور كوما ديال كلشي ما يبانش ليك. هنا شنو غنديرو؟ نحاول نفاكتوريزي غير واحد الجزء من التعبير كامل، فاكتوريزي هاد الجهه بطبيعه الحال، وهنا ديما خصو يكون زيرو. داكوغ. كانت شي حاجه انا حولها اللي دير فاكتوريزاسيون. تري بيان. هنا شنو اللي عندي؟ غنفاكتوريزي باكس هتولي اكس فاكتور ايكغيك بلس 2 بلس وغتبقى ايكغيك هادو غادي يبقى هاي ايكغيك بلس 2 ايكال 0. مزيان. هاد ايكغيك بلس 2 نقدر ندير واحد البارونتيز هنايا. الا درت بارونتيز واحد الاقواس هنا حتى حاجه ما تبدل، دونك نديرها باش كاين حتى شي مشكل. علاش بغيت ندير لي بارونتيز؟ دابا غادي يولي ملي درت لي بارونتيز غادي يولي يبان ليا الفاكتور كوما واضح، راه هو ايكغيك بلس 2 ها هو كاين هنا وكاين هنايا. دونك غادي نحتفظ بايكغيك بلس 2. هنا في هاد لو تيرم تبقى لي غير اكس ها هي فين هنايا. واش يبقى لي هنايا؟ هنا راه بحال عندنا واحد بحال عندنا واحد هنايا بلس واحد، يعني غادي درت بها الفاكتوريزاسيون ايكال 0 امبليك كوا عندنا برودوي ايكال 0 سا دون كوا. وهذه قاعده تنعرفوها متي عندي برودوي تيساوي 0 سافو ان واحد في هاد لي دو فاكتور ايكال 0 سوا ايكغيك بلس 2 ايكال 0 او دوزيام فاكتور بلس 1 ايكال 0. هذه ايكواسيون غادي نحلوها ايكغيك هنا جوج تحول جهه لاخر موان 2 و اكس واحد جهه الاخرى تولي موان 1. واش هذه هي الريزولتا اللي خصني نوصل ليها؟ اكزاكتومون هاد الريزولتا راه هي هادي. يسوفي غير هادي نجيبوها هنا وهادي ندوها للجهه الاخرى. اكس ايكال موان 1 و ايكغيك ايكال موان 2. دونك جاوبت على السؤال. باش جاوبت عليه بهذا الريزونمون اللي هو الكونترابوزي. هنا صافي راه جاوبت. الوغ غنجي نكتب هنايا نكتب هذاك السؤال كيف لابليكاسيون اللي تعطاتني في السؤال x ديفيرون موان 1 اي y ديفيرون موان 2، لانه بينت هاد لابليكاسيون. مادام بينت هاد لابليكاسيون دونك هاد لابليكاسيون راه صحيحه. امبليك كوا x y بلس 2x بلس y بلس 2 ديفيرون 0. دونك هاد الريزونمون اللي طبقت كنسميه الريزونمون بار كونترابوزي. غنعطي واحد ليكزومبل اخر. اكزرسيس 2 نعطي باغ اكزومبل عندنا x appartient R y عندنا appartient R تيل كو عندنا واحد الشروط x راه كبر من واحد y كبر من واحد. تري بيان. السؤال شنو؟ مونطري كو x différent de y implique x au carré moins 2x différent de y au carré moins 2y. Très bien. De même façon, شتي هاد الكونترابوزي ديما فيما تلقى واحد البروبوزيسيون فيها ديفيرون فيها رمز ديال يخالف وهنا يخالف، ديما دير الكونترابوزي. عقلوا عليها الله يرضي عليكم. وديما تيعطيكم الكونترابوزي في لي دوفوار سيرفيي في الفروض لي كونترول، ديما تعطيك شي حاجه تخالف شي حاجه. هنا غير تشوف هنا يخالف هنا يخالف كونترابوزي ديريكتومون، ما تضيعش الوقت صافي. وهذا النوع تيتعطى بزاف في لي دوفوار.
هنا شنو نجي نكتب réponse en raison ديما نشير البرهان اللي غنستعمل en raison par contraposé d'accord مزيان ملي تنقول en raison par ça veut dire quoi c'est-à-dire on montre ou bien il suffit de montrer quoi on montre que la négation ديال هادي اللي هي شناهي x au carré moins 2x égale y au carré moins 2y implique quoi x égale à y x égale y ننطلق من هنايا x au carré moins 2x égale y au carré moins 2y implique قلنا ديما تنفكروا في الفاكتوريزاسيون ياك ولكن خاص هاد الجي يبقى فيها زيرو نحول كلشي لواحد الجي دونك شنو عندي x au carré moins 2x moins y au carré ملي تنحول شي تاع تنغيروا الاشاره بلس 2y égale à 0 très bien هنا تيبان لي واحد ليدونتيتي روماركابل شوف هنا اكس او كاري مع هنا موا ايغري او كاري واحد ليدونتيتي تتبان لي مشتته نقرب هاد موا ايغري او كاري هنا تولي اكس او كاري موا ايغري او كاري هنا موان 2 اكس هي فينا بلس 2 ايغري ايغال 0 هنا ايدونتيتي روماركابل نقدر نفاكتوريزي هنايا وابخي نشوف ندير واحد الفاكتور كومان ديال هادشي كامل هنا غتولي عندي اكس موا ايغري فاكتور اكس بلس ايغري وهنا نقدر هادي مع هادي نفاكتوريزي بموان 2 شوفوا الا درت الفاكتوريزاسيون بموان 2 شنو غادي يوقع فاكتوريز موان 2 تبقى اكس ولكن هنا اوليو باش ندير بلس ندير موان علاش دونك تخيل راسك تدير ديفلوبمون موان 2 فوا اكس سي موان 2 اكس اي موان 2 فوا موان ايغريك سي بلس 2 ايغريك داكوغ دونك ردوا البال فاكتوريزي بواحد نومبر نيجاتيف لي سين تيتبدلوا كانت بلس رجعت هنايا على الانتيريور موان نكمل تيبان لي دابا فاكتور كومان هو هذا اللي هو اكس موان ايغريك شنو بقى ليا لداخل بقات هنا هاد اكس بلس ايغريك ها هي فينايا وبقات هنا هاد موان 2 ايغال 0 سامبلي كوا x moins y égale 0 ou هذا تيساوي 0 أو هذا كيساوي x plus y moins 2 égale 0 x égale à y هذه هي الريزولتا اللي حنا باغيين نوصلو ليها ها هي فين هي داكوغ و عندي هاد الريزولتا هادي x plus y égale à 2 حولت غير moins 2 الجهة الأخرى دونك باش نحتفظ انا بهادي خاص هادي تكون فوس الا كانت فوس هادي صافي دونك راه جاوبت السؤال دونك ضروري خصني نبين هادي راه فوس ولا نبين صافي دير نبينها امبوسيبل داكوغ هادي راه امبوسيبل علاش هادي امبوسيبل امبوسيبل هادي علاش كار x supérieur à 1 et y supérieur à 1 ça donne quoi ça donne que x plus y إلا جمعنا هادو بجوج وهادو بجوج الرمز يبقى هو واحد زائد واحد تولي جوج دونك x plus y تولي كبر قطعا من جوج دونك معمر x plus y تساوي جوج دونك هادشي علاش كتبت هنايا امبوسيبل داكوغ دونك شنو يبقى لينا x إيكالا y داكوغ اولا نجي نكتب x إيكالا y وبالنسبه لهادي نقول راه نكتبها بحدها نقول راه امبوسيبل كا فوالا ها هي الجوستيفيكاسيون فينا دونك كنت نكون جاوبت على السؤال انطلقت من هنايا من هاد الجهه هادي وصلت لهاد الجهه هادي داكوغ شفتو كيفاش حيدنا هادي كيفاش بينا امبوسيبل انا باغي نوصل غير هاد الريزولت هادي ضروري خصها تكون امبوسيبل باش نبينها رجعت لي دوني عندي اكس كبر من واحد اي كبر جمعنا هادو بجوج وهادو بجوج ça donc que x plus y est toujours supérieur strictement جوج donc معمر x plus y تساوي جوج صافي هنا تنقول alors هاد l'implication صحيحة ça veut dire l'implication اللي عندي في السؤال راه هي صحيحة alors x différent de y implique quoi implique que quoi x différent de y implique que y au carré moins 2y voilà x différent voilà pardon x au carré
x au carré moins 2x différent quoi? Différent de y au carré moins 12y. وتنكون جاوبت على السؤال. صافي مزيان. غادي نزيد واحد المثال اخر. مثال شويه مختلف فيه. Exercice 3. Soit n un nombre pair ولا un nombre entier naturel. نقدر هادي نكتبها باختصار بهذا الشكل. Soit n appartient à n. لا ما نضيع الوقت. D'accord? Montrer que n au carré est pair implique que n est pair. باش ننطلق من هنا ونوصل لهادي شويه تجينا صعيبه، ويمكن لكم نتوما ديروا تاكدوا واش فعلا غتجي صعيبه ولا لا. مي هنا شنو غندير انا؟ غندير هاد الغيزونمون اللي يلاه تنهضر عليه الكونترابوزي. اون غيزون بار contraposé. C'est-à-dire, on fait quoi? On montre que quoi? Chez la négation de la dit, n est impair. Implique la négation de la dit, n au carré est impair. Donc, on a besoin de ça. Donc, quand j'écris n est impair, ça donne quoi? Ça donne que n égale à 2k plus 1 avec k appartient à n, ياك؟ Ça implique quoi? أنا باغي نبين n au carré impair. n impair par définition إذا كان impair يعني n تكتب على هاد لا فورم 2k plus 1 شفتو العام اللي فات avec k appartient à n. أنا باغي نبين n au carré بغيت نبينها impair دونك نرفع هادي أس 2 ونرفع حتى الطرف أس 2. شنو يولي عندي؟ n au carré إيكال ظاهر نستعمل الأقواس هنايا وهاد كا راه غادي نخليها ابارتيان ان غنكتبها ان او كاري نخليها هادي خصني نشرها. دونك شنو يولي عندي 4 كا او كاري انا ندير النشر ديال هاديك المتطابقه مع ا بلس بي لو تو كاري انا نعطي النشر ديريكت بلس 4 كا بلس 1. انا باغي نلقى ان او كاري نلقى ان بير صافي خصني نلقاه على هاد الشكل 2 فوا واحد نومبر اونتي بلس 1. يعني شنو ندير؟ خصو يبان ليا بلس 1 هو باين عندي هنا نفاكتوريزي هنا غير ب 2 واش غتولي عندي 2 فاكتور 2 او كاري بلس 2 كا فاكتوريز ب 2 باش تخرج لي هذاك لا فورم ديال 2 كا بلس 1. من بعد شنو غادي ندير؟ ان او كاري ايكال هاد التعبير هذا غادي نسميه ام بلس 1 افيك ان مالو بوان فيرغول ام شنو هو التعبير اللي هو 2 كا او كاري بلس 2 كا والتعبير مالو راه ابارتيان لاش لونسومبل ان. علاش؟ لانه هذا اونتي وهذا اونتي دونك لا سوم ديال دي زونتي راه سي ان اونتي. مزيان. دونك شنو بينت انا؟ بينت ان او كاري انه تيتكتب على شكل 2 في واحد لونتي بلس 1 وهذا راه لا فورم ديال واحد نومبر اللي هو امبير. اذا هنا عندي الحق نقول صافي ديال ان او كاري اي امبير وتنكون جاوبت على السؤال. بينت انه سي ان امبير الوغ ان او كاري امبير. بينت هاد لامبليكاسيون هادي. دونك غنجي نقول الوغ لامبليكاسيون اللي تعطاتني في السؤال الي جوست لانه الكونترابوزي ديالها رانا بيناه اللي هو هذا. مادام بينت هذا صافي ان هاد لامبليكاسيون راه صحيحه. الوغ شنو نجي نكتب هنا؟ ان او كاري بير ça donne quoi? Ça implique que n est pair. دونك نتمنى شيرز élèves انه هذا الفيديو هذا يكون استفدتوا منه بخصوص الكونترابوزي، ونتمنى انه الكونترابوزي دابا تكونوا ان شاء الله فهمتوه مزيان. السلام عليكم.